بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الرحمن ذو الفضل عليه، ربنا المعبود ذو العرش العليم، والصلاة الله مع تسليمه للذي جاء بشرع المكملين، وسلام الله مني عليكم وتحاينت الدين العليم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني اثنين إذ هما في الغار، صدق الله العظيم. أما بعد، أصحاب الفضيلة ولجنة التحكيم وأيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم من بلاد نسست فانهدمت، وكم من شموس طلعت فغربت، وكم من مذاهب ظهرت فاختفت، ففي حقائق الكون حقيقة التي تتعثر بدماء الشهداء، وبناء الذي بني على أساس التوحيد مسابحه تتجلى بنور دين الحق، وله إلى الآن وجود مستحكم غاية الاستحكام. فإن هذه الرئاسة التي قامت على كلمة التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله هي أول رئاسة إسلامية التي سميت برئاسة المدينة. أيها المستمعون الكرام، في هذا المجلس الفخم اليوم أمام أولي الألباب والمعرفة، الموعود الذي قيد المناقشة عليه هو ليس حكمة لقمان وقصة رستم، بل الموضوع الذي نتحدث حوله اليوم ثم ننسمه في سلسلة من اللؤلؤ وإكليل من الكلمات، هو جهود سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه لاستحكام دولة المدينة المنورة. أيها المستمعون الكرام، من كان يريد أن ينظر بعد النبي صلى الله عليه وسلم إلى رجل متيقظ وصاحب العظمة وجبل الفطانة، فعليه أن ينظر إلى أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أيها المستمعون الكرام، الإنسان يلد ويموت، والبلاد تقام فتنهدم، والأمارات تجيء فتضحك، لكن بعد الرجال لا تهتم آثارهم كأنهم يسعدون إلى معارج الحق بالتحقيق. أيها المستمعون الكرام، تنسيق الدين المحمدي والرد الكامل على مؤامرات اليهود والنصارى والمنافقين والمرتدين. إذا لم يكن هذا جهدا لأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فلمن هذا؟ أيها المستمعون الكرام، إبطال مسائل مهاجم أمور الدين المالية والاقتصادية. إذا لم يكن هذا جهود أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فلمن هذا؟ أيها المستمعون الكرام، فمن جهة أقام الخلافة على طرق القرآن والسنة، ومن جهة أخرى أعطى لعامة الناس حق الاحتساب، فحتم الرجل الذي كان حقيقا بأن يقتدى أول خليفة المسلمين هو سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أيها المستمعون الكرام، الإنسان يلد ويموت، والبلاد تقام فتنهدم. أيها المستمعون الكرام، هذا القول أظهر من الشمس بأن بعد وفاة نبينا صلى الله عليه وسلم من كان لاستقامة دولة المدينة المنورة لم يكن إلا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وأوصل دولة المدينة المنورة إلى قمة الكمال بسبب تنفيذ أحكام القرآن والسنة، فتارة قام بسيفه المهند لقتال الكذابين، وتارة قام قاتل بسبب منكر الزكاة. أيها المستمعون الكرام، إذا لم يكن هذا جهدا لأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فلمن هذا؟ أيها المستمعون الكرام، فنحن إن نريد بأن نجعل دولتنا باكستان رئاسة إسلامية، فعلينا أن نتبع خاصة وعامة أول خليفة المسلمين هو سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، كما قال الشاعر في مدح أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه: من شاهر سيفه فوق العريش ومن شاهر سيفه فوق العريش ومن جرفه النصر بالبدنسر يلتحف.